السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، أهلا بكم من جديد على قناتنا محمد سيف الدين. أهلا بكم وسهلا، وأتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله سنتكلم عن درس جديد في مادة لا كوميونيكاسيون، يعني مادة التواصل. ورأينا أن نبتدئ بدرس جديد وبسيط جدا فيما يخص يعني المبتدئين لي ديبيوتون، يعني كي كومونس ا ابروندر لو فرونسي. بدينا بدرس جديد الا وهو qui concerne deux parties. La première partie va parler de comment on salue quelqu'un، يعني كيفاش كنقدم السلام لشخص ما. والجزء الثاني ان شاء الله سنتكلم عن كيف اقدم نفسي. فان شاء الله سنكتشف معا العبارات التي نستعملها عادة عموما. C'est couramment qu'on utilise couramment entre nous. C'est soit avec entre les membres de la famille, soit بين أعضاء الأسرة، بين les voisins، بين يعني les étrangers، عناصر أجنبية، بين المسلمين فيما بينهم، أو بين المسلمين و يعني غير مسلمين وغير ذلك. فتعالوا نكتشف أولا الجزء الأول ألا وهو تقديم السلام. فكما ترون مشاهدي الكرام، pour saluer quelqu'un، alors للتسليم على شخص ما أو تقديم له السلام. غالبا كاين سالو، كنقولوا سالو on utilise يعني في toute la journée، pendant toute la journée، صباحا أو في الوسط النهار أو في الليل، أو سالو. بونجور ça c'est هذه كنستعملوها غالبا في النهار، يعني طول النهار كله يمكن أن نستعمل بونجور. نستعمل بونجور يعني تقديم السلام للجميع في وسط النهار. نستعمل بون ابخي-ميدي، كنستعملوها في غالبا مع الزوال وبعد الزوال. كنستعملوا بونسوار خاصة في فترة المساء. ونستعمل بون نوي خاصة في وسط الليل. نستعمل السلام عليكم بالنسبة يعني فيما بين المسلمين لتبادل السلام. ثم يعني هناك يعني هيلو اون انجلي كنستعملوها، يعني كلمات اخرى يمكن ان نستعين بها يعني عند تقديم هذه العبارات. فهي مهمه جدا، يعني عند دخولنا الى غرفه، يعني عند اهلنا، عند وصولنا الى مكان ما، عند اقتحام مكان ما، عند الدخول الى العمل. فهذه العبارات يعني مهمه نبتدئ بها يعني عند قبل اللقاء بالأشخاص والتكلم معهم. فهذه العبارات يعني مهمة جدا. فبالنسبة لي ديبيوتون، أنا جو مادريس سورتو كنتكلم غالبا مع الناس اللي مبتدئين في اللغة الفرنسية، اللي باغيين يعرفوا هاد لي زيكسبرسيون دو سالوتاسيون. وكتعرفوا مشاهدينا الكرام أن هذه القناة يعني مختصة فقط، ليس فقط لأن التلاميذ يعني يدرسون في ثانوي أو إعدادي، بل هي لجميع الفئات وجميع الأجناس وجميع المستويات، حتى الناس المبتدئين في اللغة الفرنسية. إذن عموما هذه هما العبارات التي نستعملها لتقديم السلام لشخص ما. ننتقل مشاهدينا الكرام إلى المرحلة الثانية، ألا وهي pour me présenter، يعني لتقديم نفسي. كيف أقدم نفسي للآخرين، خاصة مع الناس لأول مرة ألتقي بهم. كيف أقدم نفسي؟ أولا نتكلم عن لو نون et لو برينون. لو نون هو الاسم العائلي، et لو برينون هو الاسم الشخصي. كاين عديد من الأشخاص يعني يرتكبون خطأ أن يحسبون أن لو نون هو الاسم، لو برينون هو الاسم العائلي. لا، بالعكس، لو برينون هو الاسم الشخصي، et لو نون هو الاسم العائلي. ألوغ بيان سور هنا إلا بغيت نقدم راسي، نقدم الاسم ديالي. أول حاجة كنقدم بها هي كنقدم الاسم ديالي واللقب، الاسم العائلي ديالي. اما كنقول جو مابيل محمد سيف الدين، يعني هنا كنعطي الاسم ديالي والاسم العائلي ديالي. جو سوي نومي محمد سيف الدين، اسمى محمد سيف الدين. ولا مون نون اي محمد سيف الدين، او بيان مون برينون اي محمد سيف الدين، سي لا ميم شوز. دونك هادو لي تخوا اللي هما كي سون utilisés fréquemment، اللي كتستعملوا غالبا لتقديم الاسم للآخر، يعني شخص إلى شخص جديد، يعني لأول مرة تلتقي به. ثم فيما يخص لا بريزونطاسيون دو سوا، يعني كتقدم نفسك، كاين لاج يمكن أن أقدم له الاسم ديالي، الاسم الشخصي والعائلي. ثم أقدم أيضا السن ديالي،
كنقول جي 14 ans باغ اكزومبل، عندي 14 سنه، جي 14 ans، جو سوي اجي دو 14 ans، او بيان جي لاج دو 14 ans. هادو هما الثلاثه غالبا اللي كنستعملوهم باش كنقدم بهم السن ديالي لشخص ما، سواء كان غريبا او كان مؤسسا او كان مسؤول عن شركه او عن وظيفه ما. Passons maintenant à la partie qui concerne l'habitation ou la résidence، يعني الجزء الذي يتكلم عن المحل، يعني حيث تسكن او الاقامه. هنا كاين عبارات كثيره جدا للتعبير عن المكان الذي اتواجد فيه او اعيش فيه. كاين عبارات كثيره جدا، ولكن حنا اختارينا ثلاثه منها اللي هما اكثر استعمالا بالنسبه للتعبير عن المكان الذي اسكن فيه او اعيش فيه. يمكن ان اقول j'habite à Casa au quartier الكرم par exemple، j'habite à Casa، j'habite à Stade، j'habite à Marrakech et ainsi de suite. donc هنا j'habite à، donc دائما كنقول j'habite à يعني اسكن في مدينه. وبيان بغيت نحدد الكارتيي كنقول j'habite dans le quartier الكرم، كنسكن في الدرب ديال الكرم، يعني الحي ديال الكرم. ما ميزون se trouve dans le quartier nord par exemple، نقول المنزل ديالي يتواجد في حي نور. ou bien je dis ma maison réside dans le quartier nord، نقدر نقول réside le verbe résider. ثم كنقول je vis à Casa، أعيش في كازا. ou bien je vis dans le quartier الكرم، ou bien je vis أعيش dans le quartier nord. يعني كاين بزاف ديال العبارات كتكلم على أنك تسكن في ذلك المكان أو في تلك الإقامة. Passons maintenant à la partie qui concerne la naissance et l'origine. يعني هنا احيانا كنتكلموا على الا بغينا نبريزونطيو، سي جو فو مو بريزونتي ا كيلكان، j'ai besoin parfois de parler de la naissance et de l'origine. يعني قلنا si je veux me présenter à un étranger ou bien à un responsable d'une société ou bien d'une usine ou bien d'un établissement، نقدم راسي كنكون غالبا كنرجع جو recours souvent à la naissance et à l'origine. من بين les expressions utilisées pour présenter la naissance et l'origine, il y a كنقولوا je suis né le 2 mars 2009 par exemple. الا بغيت نحدد la date de naissance, le mois et le jour et l'année, je dis je suis né le 2 mars 2009. ou bien نقول je suis natif de Casa، انا من الاصل ديالي كازا، يعني ناتيف. ولا كانت فيمينا كنقولوا je suis native، نزيدوا في او. دونك هذه بالنسبه للاصل. ما فيل او ريجيون ناتال، اما كنقول ما فيل او ريجيون ناتال يعني جات من ناتيف، كنقول اي ستات باغ اكزومبل، كنقول المدينه او الجهه الاصليه ديالي انا هي مثلا مدينه ستات او مدينه العيون او مدينه مراكش او مدينه طنجه وغيرها. دونك هنا كما لاحظتوا مشاهدينا الكرام ان هاد لي بارتي اللي بدينا بهم في لا كومونيكاسيون اللي هما لي بارتي لي بلو فاسيل لي بلو سامبل بور لي ديبيتون دو فرونسي، يعني المبتدئين في الفرنسيه. كنتمنى المشاهدين الكرام ان يعني استفدوا معنا في هاد اول محطه في لا كومونيكاسيون اللي كونسيرن pour me présenter. il y a d'autres parties اللي غنتكلموا عليها qu'on va présenter après qui concernent toujours de la présentation de soi، يعني كيفاش كنقدم نفسي. il y a d'autres choses à présenter، مازال كاين اشياء اخرى كتخص اللي يبغي يقدم نفسه للاخرين. ثم من بعد نكملوا المحطه ديال نقدم نفسي للاخر، كاين درس خاص ان شاء الله ديال كيفاش كنقدم شخص ما للاخر، يعني كيف اقدم شخصا للاخر، يعني تقديم الاخر للاخر. دونك كنتمنى من الله يعني تستافدوا معنا في هذا الدرس ان شاء الله ديال لا كومونيكاسيون. دائما معكم محمد سيف الدين على قناه محمد سيف الدين. ما تنسوناش بالبارطاج باللايك وبالجرس، يعني دائما تفعيل الجرس حتى يصلكم المزيد ان شاء الله. وما زال ان شاء الله كاين المزيد في دروس اللغه الفرنسيه كما وعدناكم سابقا. ان شاء الله ننتظر منكم المزيد من التحفيز ومن التفاعل معنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.